السلام عليكم ورحمة الله أخوتي الحبايب. بالنسبة للناس اللي سقساوني خصهم الشقق على البحر في نواحي تطوان، أزلا، أمسا أو جسام وادلو. وما حنا اليوم جبنا لكم واحد الجديد. أمسا ومع السعيسة ديالنا. وحنا دابا علينا نقربوا للشقة. الشقة كتجي في واحد الموطع هنا كيعيطولو الخضارة، معروف. الموطع فيه كاينة بارطما. المهم الصراحة البارطما مزيونة، انا عجبتني شخصيا. دخلت قبل ما نصور المهم فيديو، دخلت اولا عجبتني. المهم البارطما جات في الطابق الثالث. ها هي انا دابا ان شاء الله ندخلوا نصوروها. بارطما مزيونة، جات عندها واحد الاطلالة مزيونة على البحر وكتشوف امسا كاملة. المهم بارطما غزالة. الثمن ديالها 36 مليون ومولاها كيتفاهم. المهم هذا صالون، الاطلالة ديالو. البحر مورا هاد الديور هذا. المهم كيبان البحر، هو البحر كيظهر. تنطلعوا نسطح نزيدو تشوفوا البحر، نعت لكم الطريق ديالو كلشي ديالو. المهم جات موقع مزيون، جات قريبه من جميع المرافق. انا داكشي مزيون، بارطما مزيونه. هذا بيت العيال، هذه الكوزينه عاود يدها عندهم ما شاء الله. هذا الطواليت، هذا البيت، بيت ناس كبير. فيها جوج الفرشاضات. الشارع ديالها كبير مزيون. المهم هذه مولها كيطلب فيها 36 مليون، كيتفاهم ان شاء الله لكم ثمن مناسب. وفي امسا منطقة البحر معروفة، وجات قريبة على البحر كيظهر من هنايا. واللي بغى مثلا في الطبق الاول والطبق الثاني كاين حتى في نفس هاد العمارة، كاين كيتباعوا نفس هاد السكن كيتباعوا فيها الطبق الاول والطبق الثاني شنو هادي بارطمان مزيونة تبارك الله. نطلعوا نسطح باش نصوروها لكم من فوق تشوفوا المسائل. السطح ديالها، ها البحر كيظهر من هنا امسا. هنا البحر قريب. ها واحد البيستا كتشوفوها من هنايا، هذيك البيستا هذه صافي كتجي بحالك من هنا كتمشي بحالك من هنا نيشان البحر. حنا ملي نكونوا خارجين غنوري لكم البحر، خرج لكم طريق البحر. المهم بارطما مزيونه بالنسبه للناس اللي وصاوني خصهم بارطما تكون قريبه على البحر ومفججه وطلع على الطبيعه. احنا جبنا لكم اليوم الجديد، واللي عنده الغرض ان شاء الله يتصل بي ويدخل في الواتساب، لان بزاف كاين اتصال اللي كنتواصل مع الناس مزيان، وكنتواصل مع الناس هذه في الواتساب. وامسا هي امسا معروفه، ها البحر، خرجت امسا فين هي. المهم هنا حنا جينا هنا قرابين من كلشي، الضو كاين، الواد الحر كاين. جينا في الوسط. هنا القهاوي والسوق، هاد الجهه هادي كامله جات حوانات. البحر عاود معروف، عاود هنا البحر عاود كلشي اللي مسائل اللي خصك عاود تتباع، مطاعم تما مسائل. البحر معروف امسا. ها البيستا اللي وريت لكم، ها هادي كتخرج من هنا، كتمشي بحالك في هاد البيستا هادي، كتخرج بحالك ديريكت في الموجه. هاي ماشي البيستا هايدي كتخرج ديريكت في البحر خلف الطريق. وهذا الشيء اللي كاين، هو الجديد اللي كاين. بالنسبه للناس اللي خصو الدار البحر هي هادي، الانسان اللي خصو يجوز العطله ديالو، يجوز الصيفيه ديالو، مناسبات، هذه هي الدويره ديال البحر. نلقاكم مع مولاها العمره سلعه استاذ عواشركم مبروكه. تحيه السي عيسى الجيمر ديالنا. وحنا بمرافقه الاخ عيسى، هو غادي يورينا الطريق ديال البحر. دابا حنا ماشيين من هنا، غادي نوريكم طريق البحر. احنا دابا غادي نخرجوا ديريكت في البحر.
خارجين كما كنشوفوا الدنيا هنا الناس عامله السبول هنا والضرا. حنا دابا غنخرجوا ديريكت بحال الرمان. ها هو الرمان بدا كيوجد تبارك الله. الرمان صافي. هذه طريق البحر، هذه كنخرجوا ديريكت في البحر. وكاينه طريقه اخرى مليان كيما قال السي عيسى. ها واحد المعزه صغيره، معزه تيتوا كذا كل الرمان. اليوم سبحان الله العظيم الجو برد والشرقي والناس كتعوم. دابا حيت دابا حنا داخلين شهر 9 دابا صافي الشتوى ما جا ان شاء الله. ملي كتجي الشتوى اجواء اخر عاد. الدنيا هنا كترجع خاويه. كيبقى اصحاب البلاد، كيبقى اصحاب الارض. وطبعا الناس اللي كتشري هنا كتجي تقول هنا السبت والحد، لان هنا كيشريو معلمين، كيشريو اساسيين، كيشريو موظفين. يمكن الناس اللي متقاعدين هنا دائما ساكنين شتوى وصيف كيخرجوا شي من هنايا. الغابه والطواجن والبحر. ايوا الناس اللي باقا كتخدم وهذه كتجي هنا مناسبات السبت والحد، كتقول الجمعه السبت الحد. انا الدنيا الصراحه مزيونه، طبيعه وبحر والانسان النفسيه كترتاح. هذه الا زيدتي تقوى الله سبحانه وتعالى هذه كتسمى في القمه، قمه السعاده. الا زيدتي تقوى الله سبحانه وتعالى. ايوا الحمد لله هادشي اللي كاين. احنا بمرافقه السي عيسى ديالنا الروبيو. هذا فاميليا ديالي، هذا عيسى فاميليا ديالنا، هذا روبيو. حتى هنا روبيو. ها هو البحر تبارك الله عليك السي عيسى. هذا هو البحر ديالنا، بحر امسا. ناس امسا العمر سلعه، ناس طيبين. دابا سالينا لكم التصوير. دابا باش نرتاحوا شي حاجه في ماشي عند الدار الفاميليا ديالنا عيسى، نمشيو نريحوا مع شي حاجه. مرحبا بكم عندنا. انتم امسا كيف عامله من هنايا. حنا ماشي لكم نمشيو نريحوا.